الكهرباء. لا حد يضحك، لا حد يتهينك. والله ما اعطينا واحدة الهجه هاي اللي بحبوك. خدمتك عم. يلا. اللي نقدر عليه نقدمه ان شاء الله اكثر من اللي نقدر عليه. خوش حكي، بس انا كلش خجلان، الله شاهد. لان ايش قد ما اقدم لكم هو قليل. اريد من عندكم طلب، شنو اللي محتاجته؟ وكلكم تشوفون هذا حالتهم، كهرباء خوب بالصدفة تجي. شنو اللي تحتاجيه يمه؟ مو بس غسالة. فقط غسالة تحتاجين؟ غسالة طباخ؟ لا لا خذ. شلونك حبيبي؟ السلام عليكم. خليهم وايد تتعب. ابو من بالخير. ابو ساره الطيب، شلونك؟ عساك بخير. احنا هاي فلاشات يعني حتى مو لا انا بخدمتك. فدوى لعمرك، الله يحفظك. تفضل جو. لا خلينا نسولف. احنا حمله تطوعية شباب بيناتنا. لا منتمين المكان ولا دولة ولا، احنا حابين نقدم لكم مساعدة من اخر اخوه. من اخوانكم ان شاء الله. راح نعطيك قماص للدجاج، كم طفل عندك؟ انا عندي راح نعطيك 4 قماص للجهال ونعطيك صوبه كهربائية. والله والدك. ماشي حبيبي؟ لكم خاطرك الا طيب. صوبه جيب بعد صوبه كهربائي. يا صفر كهرباء ما عندكم لانه ما سحب الخط صحيح؟ هاك حبيبي. تعال خليه. هذا اخوك؟ هذا الموديل اللي انتم ساحبين من عنده؟ ومطفى عليكم لانه ما ساحبين خط. ايش قد تدفعوا له كل شهر؟ وهذا الشهر ما دفعته طفاها. زين نروح انا وياك ندفع الكهرباء بس بشرط اعطيني بوسه. يلا بوسه خلينا نروح نسوي الكهرباء. يلا يلا حبيبي يلا. طبعا هذا البيت مثل ما شفتوا هسه الكهرباء ما عندهم، موقفين عليهم لان ما دافعين الخط من ابو المولد. بس راح نروح ان شاء الله ندفع فلوس الكهرباء ونرجع لهم الخط. منو من الولد يقدر يتبرع ونفعل الخط مال المولده؟ منو منكم يتبرع؟ حتى لو ب1000 دينار، حتى لو ب1000 دينار. انا اول واحد اتبرع ب 25000. يلا كل واحد يتبرع. ايش قد ما توصل التبرعات كلهم يروحون السجاد. متفقين؟ بعد هاي كل شهر نجيكم. الكهرباء تمشي. البلط الشهر نعوفه يولد. البلطه. هاي 45000. هاي 45. وهاي 5000. هاي تاخذها لك داوم بيها بالمدرسة، تصرفها بالمدرسة. اتفقنا؟ تفضل. يلا خلو. الله يخليك على راسي. لا ممنون رب العالمين. ابو من ابو بيت ابو سجاد. ما ساحبين خط. نعم. فهذا الشهر ندفع عنهم. اللهم صل على محمد وال محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما عندي انا مو ما شاء الله. اغلب البيوت اللي جايين طبله بدون سقف، ما سقف. هذا ترى تشينكو مصبوغ مو حائط. يعني المطر والحرارة والبرد والهواء كلها تأذي. اهل الرحم هواي. يعني على حياتهم وعلى وضعهم الحمد لله والشكر. والله يما تعال طب شوف المطبخ هم بالشتاء، والله بالشتاء يطلع علي الحمام. تعال تفضل شوف. تعال يا تفضل. تعال ابوي. يما طبينا بالاحذيه اعذرينا. لا يابا معذور ليه؟ هذا مطبخ. الله يساعدكم يما. الله يساعدكم نجي. يما اتمنى افلش البيت وابني لكم 200 متر والله يما. الله يحفظك ان شاء الله. بس بعد حسين يحفظك. الله يرزقكم يما ويوفقكم. والله هاي الطباخ منا اركبه وقف يمه لان يقب عندي من جوا خالي. يما قبال اقعد هنا خلينا نسولف شوي. بيما حجي راح نعطيكم من خير الله سبحانه وتعالى، مو خير. خف الله عليك. صوبه كهربائية. بارك الله فيك. وبطانيتين جدد حلوة. تعال صح لي شو اسمه هذا؟ يوسف. تعال ابو الياس. هذا والله تعال حبيبي. عمليات. تعال قريب. حبيبي جيب لي 3 قماصل. تفتح لي القمصله جيب لي 2 نسايات ووحده يعني شبابي يعني ولادي وبناتي. 3 جيب لي. وجيب لي بطانيه وجيب لي صوبه كهربائية. بطانيتين حبيبي بطانيتين. جيب بطانيتين. ابوهم اقدم لك شيء بسيط كلش بسيط، الطباخ هذا مالتكم. تعطيني وعد انه انا راح اعطيك فلوسه باكر تبدلي. والله بدله على واه. متفقين؟ والله على واه. فلوس مو تروحين توديها غير مكان. لا ازعل. انت جيب لي ذاك. لا انا راح اعطيك، انا بصراحة بيتي كلش بعيد عنك. مو بالحسين. فانا راح اعطيك حسابه يا ولد. انا ثقلت عليك. والحسين ثقلت عليكم انا اعذروني. اشتري طباخ جديد. اعطيني 25. اعطيني 25. هاك هذا همينه، هاي خليه يمه. حبيبي. باكر تجيبين طباخ. ان شاء الله يطلع دكتور ان شاء الله امين يا رب ان شاء الله. والله العظيم الدكتور قال لي هاي جوارين شاهده قالوا كل ما جاء. يلا في امان الله. يلا اخذنا من وقتكم. كل خطوة هلا بيكم عيوني. جيبوا لي 5 تعال. نزاحمكم بشغله بسيطة، بس نريد ننقل حالكم للعالم. بها مجال نصور لمدة 15 ثانية حتى اقل من دقيقة. بها مجال تفضلي قدامي سوي لنا. هاي الغرفة، هاي مثل ما تشوفون هذا حال هذا البيت. يعني حاله اسوء من الحالة اللي قبله، والقبله اسوء من عنده، وهكذا كل البيوت على هذه الحاله. على اليمين، على اليمين هنا. بعد عندكم برا مرتبط. هاي الغرفة الوحيدة اللي بالبيت، هذه هاي ينامون بها الاطفال والاهل. صور السقف، السقف. وهذا الهول فقط. هاي خلص البيت. هذا السقف يخرب متاكد 100% بدون ما تحكي، چينكو مزرف ومزنجر. مع السنة صار لا. الاول مالتنا. اي والله، الله يحفظكم ويستر عليكم. يعز علي انا اطب اشوف البيت بهذه الحاله، الله شاهد. يعني اتمنى كل اللي عندي عندكم، الله شاهد. وان شاء الله الصحة والعافية هي اهم من كل شيء، الله شاهد. الله يحفظكم. نتمرن احنا اليوم، نتمنى ننطي كل شيء بس في سبيل تصير بصحة جيده، والحمد لله واشكر الله يعطينا نعمه، اكبر نعمه بالدنيا. الحمد لله. صحتنا وعافيتنا، الله يرزقكم بالصحة والعافية. الله والديك الله. اتمنى من الله سبحانه وتعالى كل شخص قادر على مساعدة اي عائلة شافه بالفيديوهات لا يقصر. ارجوك، راح اجيب لك بطانيتين اي فدوة. وصوبه كهربائية رحم الله والديك. وقماصل اثنين. رحم الله. عدله. الله يحفظك. وما يكون خاطركم الا طيب. خليهم هنا، خليهم هنا، يلا. والديكم الله يحفظكم ويستر عليكم. يلا يما. ضوجناكم. هات شيل على بس راح اقدر اوفر لك علاج اللي تحتاجيه، دزي لي برسالة ويجيك لحد باب بيتك. السلام عليكم. الله يساعدك، شلون صحتك؟ احنا حمله تطوعية نقدم لكم الاشياء اللي تحتاجوها، شنو محتاجته؟ صوبه كهربائية، بطانيه، قماص الدجاج، شنو اللي تحتاجيه؟ نوفره لك. افوتك احنا ان شاء الله. هلا حبيبي، شلون صحتك؟ حمله تطوعية بسيطة نقدم لكم اشياء ان شاء الله تفيدكم وتساعدكم. تسمح ان ناخذ حالتكم ونوصلها للعالم على انه يساعدوكم ويقدموا لكم اللي تحتاجوه اكثر ان شاء الله. تسمح لنا او ما تسمح لنا، الاختيار عندك. تحب نقدم لك اللي تحتاجه بدون ما لا، بخدمتكم ما لا، انت لا تنحرج من عندي. لا، ما تسمح عندنا، لنا ما عندنا. بس ناخذ الهول حتى الناس تشوف انه الحالة اللي انتم عايشين بيها الاهل الخير هو. ماشي. بس سوينا الطريق. الله، اللهم صل على محمد وال محمد. رزقك ان شاء الله، يوفقك يا حبيبي، الله من بالخير. الله. واحد يطب من الولد فقط، بس واحد، مكان نظيف حتى ما يتوسخ. روح هناك يا حبيبي. هاي كؤوس، شنو هذا الكؤوس؟ لاعب فرق شعبية. فرق شعبية، انت مدرب لو لاعب؟ لا، مدرب. الله يحفظك ان شاء الله، الله يوفقك. ما منطقة. انت لو مو خوش مدرب ما تفوز بهاي الكؤوس، بس انت خوش مدرب ان شاء الله. الله يوفقك. لا لا، المكان نظيف، لا احد يطب. لا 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 لا، ابد ابد ابد، ما بدي. لا، الله يرزقكم ان شاء الله. حبيبي، راح نعطيك خمسه، العفو، صوبه كهربائية، خوش حكي، وبطانيه ان شاء الله تستفاد من عندها. شيء بسيط بس كل من امكانيته، ونتمنى احنا نقدم الاكثر. يلا عيني. بطانية. صوبه بطانيه. جيب. هذول بصف ايتام وضيعتي. اللي صوتهم همين انطيناهم. جزاكم الله خير. انطيناهم اكثر من اثنين. خلنا نعطيكم شيء بالخدمة. جو، يلا هاك حبيبي ابو حسوني، احنا نعتذر ومقصرين بحقك، وان شاء الله هاي مو اول مرة ومو اخر مره. في امان الله، في امان الله. ان شاء الله بدون اي شيء. يلا انطيهم اياه، دقيقة 5. محمد، البيض البيض. لبسيها لها البارده. طبعا ما راح تطبون البيت وتلقوه سقف لو تشيكو لو سندويتش. زين عيني، جيب لي heater. واحد heater. عندك اولاد، اطفال، بنات؟ اي، عندي اثنين بنات وولد. جيب لي ثلاث قماصل، جيب لي heater، جيب لي بطانيه. يلا عمي خالد، يلا ابوي، بطانيه وين؟ الله يستر عليك ان شاء الله. استعجل بالغراض، لا خدام احنا. لا خالد. احنا هذا واجبنا. رحم الله والديك. هذا واجب. والله ما يجزاك تشكرنا الله عليه. خير. انا هذا واجبي، واجب كل عراقي غيور يوقف ويا اخوانه. انت اخونا حبيبي، انت والعوائل اللي باقيين، وهذا قليل. الله يوفقك. هذا انا اتمنى لا، الله يوفقك. البيت كله افرش لك اياه بالقران. طبعا بيت ابو يوسف ما بي كهرباء، وراح نساهم باللي نقدر عليه انا واخوتي ان شاء الله. نوفر له كهرباء لمدة شهر، واللي بيه خير الله سبحانه وتعالى يقدمه. ان شاء الله راح نغذيه بالكهرباء بعد شوي. هسه الدنيا باردة واريد تروحين للبيت ترتاحين، ان شاء الله نجيكم احنا يمه. يعطيك الصحة والعافية. وصلتك هسه؟ يحفظكم كلكم. صوبتين وبطانيتين. الله. البطانيه وخلونا نطلع، يلا لا تتاخرون. اللهم صل على محمد وال محمد. يا الله راح نزاحمكم ونساعدكم. بارك الله. حجي ام بالخير. ام فاطمة طيبين. الله يرزقكم. بارك الله. شنو اللي تحتاجين؟ قل لي. والله صوبة ما عندي. انا بطل البطل. صوبة؟ إي مريضة. اعطيك اياها من عيوني. لا سلام. الله شاهد. جيب لي heater كهربائي. انا شنو اقدر اجيب صوبات؟ انت شايفك هواي تطلع بالتيك توك طبعا. اي بالبرامج، اي صحيح. الله على راسي، الله يخليك ويسلمك حبيبي. على راسي، على راسي، اخوك جنيد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله يا كريم يا رحيم يا رب. السلام عليكم يمه، شلونك؟ شلون صحتك؟ اخوتك احنا الصغار ان شاء الله او ولدك. الله يستر عليك. وجهك وجهك بيه كل البركة. والنبي محمد بارك الله فيك. شنو محتاجين حجية؟ عندي قماصل مال الاطفال يعني من سنة الى سنتين. وعندنا بطانيات وعندنا هيترات. شنو اللي تحتاجين من عندنا؟ شنو اللي تحتاجين من عندنا؟ بطانيات متدللين بالخدمة. قعدوا عاني شوية. اعطيني بطانيتين، جيب لي عيني، جيب لي بطانيتين. لا لا يما، لا لا. جيب حبيبي. شوف. هاي بطانيتين نفرين ام النفر. اي الله. رحم الله والديك، يلا في امان الله يما، في امان الله. ادور على التاكسي الحجية. هلا بيكم، هلا بيكم عيني والله لو ما لا قاعدين يمه إن شاء تعيشين رحم الله والديك. الله يرزقك ان شاء الله، وان شاء الله تشتري. ليش تزعل؟ ان شاء الله تشتري. ان شاء الله تشتري ويرزقك الله سبحانه وتعالى من اوسع ابوابه. شنو اللي تحتاجه؟ بالله شوفنا هاي الصوبه، تعال. فر لي هاي الصوبه، بدي اشوف. هاي بدي اشوف. عاطلة؟ ما تشتغل بس شطلات تشطلها. ما اريد نشطلها، هاي ذبها بعد، جيب لي صوبه كهربائية على السريع. صوبة صوبه واحدة. واحدة جيب بسرعة. مو؟ هاي تولي بعد ذبها. بس انا ما عندي. والله لو عندي نفطية اعطيك النفطية واعطيك النفط واعطيك حتى اللي تريده. أشكرك. والله العظيم. أشكرك قلبي. بس هذا اللي عندنا، عندي صوبه، عندي بطانيه. الحمد لله. نعم والله حسين ما هذا وليده؟ اي والله. تعال تعال، شو اسمك انت؟ انت رضاوي؟ لا شرطاوي. ها؟ سوي شي bye bye الكاميرا، سوي شي bye bye، سوي bye. ولا تريديهن؟ لا تسلم. والله انطيك اياهن، والله انطيك اياهن. اعطيني heater وبطانيه. تدللين صار. اعطينا ال heater. شلون راح تجيني يا حبيبي؟ تعال على قد، تعال هنا بناتات ولادات عذرين. لا لا غيرك محتاجين اكثر منك، انت عندك سايبر تشتغل فيها؟ غيرك اي تشتغل فيها؟ غيرك تقبل القران ما عندي لك ما ياكل. ما حد تشتري بيه صوبه، عماله تطلع 4 ساعات، 5 ساعات، 10 ساعات، جيب لي هاي الصوبه واحسن منها. تعال تعال. وين بيتكم؟ ما محتاجه الصوبه؟ ما عندي صوبه بالبيت؟ ذبيها بس هاي اعطيك مكانها وحده ما تذبيها. يلا. اعطيها صوبه. ودي لي اياه. يلا يلا جماعة. يلا. هذيك الصفحة بعد. بعد. يلا يلا صعدوا. يلا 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 صح. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يزاحمكم احنا حبيبي. لا، بخدمتك والله العظيم. والله تعال. طب طب. السلام عليكم. شلونك عمي؟ شلونك؟ السلام عليكم. استريحوا. اهلا بك. لا، ما نقدر نطول عليك. تعال شوي. حجي، جايبين لك بطانيات. شلون بطانياتهم النمر عالمي. جيبوا لي بطانتين على السريع. من الله سبحانه وتعالى يعطيك الصحة والعافية، وان شاء الله ما ننساك. هسه احنا عندنا عمو، ما نريد نكلفك، احنا ما نريد نتعبك، احنا هوايه. جيب لي بطانيتين، راح نجيب لك هيتر كهربائي بمكان هذا شمعته مكسوره. استاذ. خوش حكي، تفضل. يقول يعني من العوائل يعني التعبانه، وهذا الولد بالباب مهم مجلوب. بعيني. تسلم عين، بس خطيه هم وضعيته تعبانه. هسه بخدمتك هسه. هاي بطانيتين عمو، هاي ان شاء الله تفيدكم. تسلم. خوش حكي. الله يوديك. ولا لو هالبايرن ميونخ بشر نشوفها. بايرن ميونخ وبرشلونه بال11. كيف صار؟ كيف صار؟ يلا، ممنون ممنون. يلا، طبعا اليوم الحسينية منورة بكم. انت منور. الله يخليك حبيبي، طيب. ما قصرت. الله يستر الله عليك. يسلمك. الله. اخواتنا، اهلنا انتم حبيبي. طول عمرك الله حبيبي، ما يخليك، مع قصرت. السلامه، مع السلامة حبيبي. طيب، انت سبع، والله سبع. الله يحفظك ويستر عليك. حيدر لو ابو. هاي قماص الولاديه وبناتيه وهيتر كهرباء وبطاريه. رحم الله والديك. وفي امان الله. بعدون على التفصيل حبيبي. يلا، في امان الله، في امان الله حبيبي. اعطيك 10 قماصل تاخذ من عند احتياج هذا البيت فقط، والباقي انت الشخص اللي تعرفه، جوارينك واختك واخوك، وتنطيه. ما بيش. هاي خمسه، انطي لهذا الشخص ال10 كاملات، شوف ايش قد ياخذ من احتياجه. هاي خمسه، جيب بعد خمسه. جيب بعد خمسه، جيب بعد خمسه. وهذا امانه عمي. الامانة انا مسلمها له. اعطيني هيتر. تعال الحجيه، تعال يمه، تعال تعال حبيبي، تعال عندي، تفضلي. وهاي البطانيه وكلال. للبرد. كلال. هو ما مكشفين وقاعدين بالحواصل. عيني، اعطيني لاخوي. عندك طفلتين؟ أربعة، عندي أربعة. لا، ضربتين في اثنين هسه، أربعة من اللي تو قلت لي عندي اثنين. أربعة والله. صار انا أربعة. زاد يا فكر أربع باثنين. قماصل على السريع. رجع الهيتر يابا، رجع الهيتر. اثنين، أربع قماصل، يستاهل أبوهم بالخير. ما من نشر، مو ما تعلق لي. هسه تكتبه ببلاش وياي معلق. آه. صداقه. والله كفو، والله كفو. هاك حبيبي. اذا به صغار كبار بينزل، ما اعرف يا ساتر. طبعا بقت هذه الاغراض، تمام، واحنا حاليا بهذه المنطقه، تمام، راح نوزعهن، بس ما راح اصور وين راح اوزعهن، تمام، لان اول شيء تليفوناتنا ما بيها شحن، وثاني شيء يعني التصوير صار كلش طويل وممل، ما اريدكم تتعبون. فان شاء الله هذني كل بيت راح نعطيه قمصلتين او ثلاثه، وكل بيت راح نعطيه صوبه، تمام. اعذرونا على التقصير. في امان الله. كنا وياكم بحملة خير، كنا وياكم بحملة خير. هذول الابطال اللي ساندوا هاي الحملة واللي صوروا واللي وزعوا وكل شيء كانوا هم. كنا وياكم بحمله. عافية.